مساء الفل يا شباب، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا بيكم في فيديو جديد. معاكم احمد توفيق، قناه باك تو ذا بيزز فانتزي الدوري الانجليزي. فيديو دردشه سريعه عن الوايلد كارد. هل الوايلد كارد ده محتاج ان انت تعمله دلوقتي؟ هل في قاعده معينه بتقول امتى اعمل الوايلد كارد او ايه هو الميعاد الصح للوايلد كارد؟ طبعا لا، مفيش قاعده للموضوع ده. ممكن يكون فريقك وحش ومحتاج وايلد كارد الجوله الجايه، وممكن يكون فريقك كويس جدا وتقدر تلعب بالناس اللي معاك دي لونج تيرم وتعمل وايلد كارد في توقيت تاني. فالموضوع مش قاعده او حاجه مسلم بيها ان لازم تعمل وايلد كارد في الجوله الفلانيه او جوله معينه، ولكن انت بتحاول تبص على جوله فيها ثغره او امتى الجولات هتبدا ان هي تتقلب وتبقى حلوه لناس معينه ووحشه لناس تانيه، تدخل من الثغره دي وتعمل الوايلد كارد بتاعك وتقدر تستفيد اكتر استفاده في توقيت قليل جدا، تقدر ان انت تعلى في الرانك. بعد استنتاجات كتير وبعد تحليل لشويه جولات جاي علينا الماتشات بتاعتها عامله ازاي، انا وصلت الاجابه ان الجوله التاسعه تقريبا هي احسن جوله تقدر تعمل فيها الوايلد كارد بتاعك بتاع الدور الاول لو انت لسه ما عملتوش. الجوله التاسعه هيحصل فيها شويه لخبطه في الماتشات وشويه فرق احنا بنراهن عليها بلاعب واثنين وثلاثه، هتبدا ماتشاتها تبقى صعبه. في نفس الوقت فرق تانية احنا مش باصين عليها وبره العين هيبقى ماتشاتها سهله. تشيلسي من اول الجوله التاسعه هيبقى واحد من اصعب الفرق اللي عندها ماتشات. زي ما انتم شايفين الجدول بتاع تشيلسي عامل ازاي من اول جيم ويك 9. هتلاقي ان هم عندهم ارسنال، في برينتفورد، في توتنهام، في سيتي، في نيوكاسل، في برايتون، في يونايتد. طبعا 7 ماتشات ولا اصعب. اعتقد ان اسهل ماتش فيهم هو برينتفورد اللي هو اصلا رخم دفاعيا وصعب تتوقع مين اللي هيساهم ضده، وفي نفس الوقت صعب ان انت تتوقع كلين شيت لتشيلسي. واغلبنا معانا 2 أو 3 لتشيلسي، فانا بتكلم على الوضع بتاع فريقي. انا معايا تريبل اب من تشيلسي، اكيد محتاج ان انا اخلع منهم من اول الجوله التاسعه. وهنا هيجي القلبه بتاعه الوايلد كارد، ازاي ان انا احول رهانات تشيلسي لفرق تانية. طب مين الفرق اللي احنا محتاجين نحط عيننا عليها من اول الجوله التاسعه ومش معانا كتير منها؟ هم فرقتين، استون فيلا وليفربول. لو جيت تبص على ماتشات ليفربول من اول الجوله التاسعه هتلاقي ان هم عندهم ايفرتون هوم، بعد كده عندهم نوتنجهام فورست هوم، بعد كده عندهم لوتون تاون اواي، بعد كده برينتفورد هوم. يعني 3 ماتشات من 4 جولات هيبقوا في الانفيلد، وماتش واحد بس اواي اللي هو لوتون تاون، ماتش اصلا في المتناول. طب لو جيت بصيت على ماتشات ليفربول من اول الجوله الجايه اللي هي الجوله الخامسه، هتلاقي ان هم عندهم وولفر اواي، بعد كده ويست هام في الانفيلد، بعد كده يخرجوا لتوتنهام ويخرجوا لبرايتون. واضح ان الجدول فيه لخبطه. هيلعب 3 ماتشات اواي في ال4 ماتشات الجايين، وبعد كده من اول الجوله التاسعه اللي احنا بنتكلم عليها هيلعب 3 ماتشات هوم في 4 جولات، فالجدول هيبتدي يتلخبط. فاحنا محتاجين ان احنا ناخد الهوم بتاع الفرقه وننفض شويه للاواي. محتاجين نستغل لخبطه الجدول دي لمصلحتنا، لان في العادي لازم يكون الفرقه ماشيه ماتش هوم وماتش اواي، ولكن في توقيت معين بيحصل لخبطه في الجدول، فبتلاقي ان هو عنده 3 ماتشات هوم في توقيت معين و3 ماتشات اواي الفتره اللي بعدها على طول. فاحنا محتاجين نستغل الفتره بتاعه 3 ماتشات هوم للليفر في 4 جولات. اذا انت محتاج تدخل حد من الليفر، محتاج ان انت تطلع ناس من تشيلسي، محتاج ان انت تدخل ناس من استون فيلا. استون فيلا ماتشاتها من اول الجوله التاسعه عباره عن ويست هام هوم، لوتون تاون هوم، نوتنجهام فورست اواي، فولهام هوم، وتوتنهام هوم. وتوتنهام اواي الماتش الوحيد الصعب، وبعد كده بورنموث اواي. فمن الجوله 9 للجوله 14 استون فيلا هتكون ماتشاتها في المتناول جدا، ومحتاج ان انت تخلع من لعيبه تشيلسي تحولها لاستون فيلا وليفربول. طبعا اللي انا بقوله ده صعب ان هو يحصل بتغييرات فري، صعب ان انا ادخل واحد زي صلاح وواتكنز وماتي كاش وحد من نيوكاسل لو انا حابب، واطلع 3 لعيبه من تشيلسي، كل ده بماينس او بفري ترانسفيرز. صعب، محتاج ان انت تعمل له بلان من دلوقتي. فلو انت هتمشي على بلان من دلوقتي ان انت تارجت الناس دي في الجوله التاسعه، للاسف مش هتاخد نقط الناس التانية من دلوقتي، بمعنى ان انت هتخسر ستيرلينج او جاكسون او شيلول عشان تمشيهم وتجيب اللعيبه دي. فالجوله التاسعه هي انسب ميعاد لاغلب الناس اللي معاها رهانات كتير جدا من تشيلسي ومن برايتون ومن ارسنال، لان الماتشات بتاعتها هتبقى صعبه نسبيا، ولكن هتلاقي ماتشات سهله عند فرق تانية اللي احنا اتكلمنا عليها. في نقطة تانية في الجولة التاسعة تخليك تفكر في وايلد كارد، هي مواجهتين مباشرة بين 4 فرق مهمين جدا في الفانتزي، ويعتبر ان هم عصب اللعبة دلوقتي في اختيارات اللعيبة. برايتون هيلاعب السيتي، وارسنال هيلاعب تشيلسي. ال4 فرق دول هيلعبوا ماتشين ضد بعض، وانت مش عارف مين هيضرب مين. يا ترى ساكا هيضرب تشيلويل ولا ميتوما هيضرب دفاع السيتي، ولا هالاند هيضرب ستيبينيان؟ لو جيت تركز هتلاقي ان انت ممكن تلاقي 8 لاعيبه من فرقتك موجوده في الماتشين دول بس. فانت محتاج تخلع من الماتشات دي، محتاج ان انت تروح على استون فيلا، محتاج ان انت تروح على نيوكاسل، محتاج ان انت تروح على ليفربول، على ماتشات تانية خالص بره العين. وهي دي الحاجات البسيطه
اللي بتفرق جدا في الرانك وتخليك تقدر تطلع في جوله واحده اللي ناس كتير ممكن تطلعوا في 3 او 4 جولات. لان اغلب الناس هتبقى راضيه بفرقتها ويقول لك خلاص انا عندي برايتون هيلعب السيتي، مش مشكله يجيبوا اللي يجيبوه، انا كده كده جايب الفرقه اللي مع الناس. ولكن انت ممكن تخلع من حته تانية خالص، ممكن تلعب تريبل اب استون فيلا او تريبل اب ليفربول وتاخد من السيتي هالاند بس لان هو الافريج هو المتحكم في اللعبه، وتاخد من برايتون مثلا استبانيان لو انت قلقان من نسبته، ولكن سيبقى صعب توقع كلين شيت ليه او صعب يكون ليه مساهمات في ماتش السيتي. فالتوقيت بتاع الجوله التاسعه اشوفه انسب وقت لحد دلوقتي تقدر ان انت تعمل فيه وايلد كارد. وبالنسبه للناس اللي فاتحه وايلد كارد للجوله الخامسه اللي هي الجوله الجايه، هتكلم طبعا في فيديو اللي جاي عن تشكيله وايلد كارد مقترحه كويسه جدا، هبص فيها شويه على الشورت تيرم وبرضه هبص فيها على اللونج تيرم عشان اطلع لك احسن الرهانات وارشح لك احسن الناس تكون معاك لحد الجوله مينيمم 20، لان اخر توقيت ممكن تعمل فيه الوايلد كارد الاولاني هو الجوله 20. وهنا بتيجي الاجابه على سؤال الوايلد كارد برضو، اخر ميعاد ممكن تعمل فيه الوايلد كارد ممكن يكون امتى؟ اشوف ان انت لو فرقتك كويسه والدنيا ماشيه معاك تمام وقادر تهندل الفرقه بفري ترانسفير كل اسبوع او -4 لو الامر محتاج، تقدر تعمل وايلد كارد الجوله 18 هيكون السيتي وبرنتفورد بلانك، لان السيتي هيكون بيلعب في كاس العالم للانديه، فتقدر ان انت تارجت فرق تانية تعمل وايلد عليها وتخلع من السيتي وبرنتفورد عشان ما عندهمش ماتش، واغلب الناس هيكون عندها رهانات من السيتي وبرنتفورد، وصعب ان انت تقعد واحد زي هالاند على الدكه لو انت بتعمل وايلد كارد، فممكن تبيع هالاند الجوله واحده وتستغل الوايلد كارد. وطبعا البلانك بتاع السيتي ممكن يبقى اكتر من جوله لو كملوا في كاس العالم، والمتوقع ان هم يكملوا، اكيد السيتي مش هيطلع من كاس العالم للانديه من اول ماتش، لو كسب ماتش البلاي اوف هيطلع للماتش النهائي، واعتقد ان هم ممكن يكونوا بلانك برده في الجوله 19. فده التوقيت الثاني اللي انت ممكن تعمل فيه الوايلد كارد لو ما عملتوش الجوله التاسعه. حبيت ادردش معاكم شويه بخصوص الوايلد كارد لان اغلب الناس مشغول بالها امتى هعمل وايلد كارد، امتى يكون الميعاد كويس، طب لو وفرته هوفره لامتى. فانا شايف ان الجوله التاسعه هي انسب ميعاد ممكن تستغل فيه الوايلد كارد، ولكن لو فرقتك دلوقتي محتاجه وايلد كارد اعمل وايلد كارد وما تطولش على الفرقه علشان الناس ما تبتديش تبعد عنك وتلاقي ان الجاب بقت كبيره او الفجوه كبرت بينك وبين الناس في النقط. اتمنى لكل الناس اللي بتتفرج علينا لاول مره تعمل لي لايك وشير وسبسكرايب، والناس اللي متابعانا كل جوله اللايك بتاعك هيفرق معايا كتير جدا في الفيديو، حاول توصل الفيديو لاكبر عدد. ولحد هنا خلصت حلقتنا، اشوفكم قريب في حلقه تحضير الوايلد كارد، اشوفكم على خير، سلام.